السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا باحسن الاحوال يا ربي. فيديو جديد ان شاء الله. فيديو اليوم ماشي انا صورته اليوم فاش طلعت للبلاد، قلت لها صور لي البلاد وهذا، وقلت علاش لا ما نشاركش معاكم. ايوا صافي صورات لي عاود فاش كانت كطيب. المهم اخوتي ها نتوما مع الفيديو. شكرا بزاف على التتبع ديالكم، على les commentaires ديالكم و les likes ديالكم. ها نتوما مع الفيديو اخوتي، وما تنساوش like و subscribe والجرس باش يوصلك كل جديد. بالنسبة لهذه دار بلاد ماما كتامه إساقن. نخليكم مع الفيديو. الليل ان شاء الله باش يكونوا الجيران والبراني والبعيد والقريب. وها البلاد كتامه الكتاميه، ماشي يعني في الدوار ديالنا حنا بعادين عليهم. دا اختي راه كيقولوا لها متيوه، اختي شبره المتيوه، راها متيوه متيوه، راه هي متيوه. ايوا انتم كتشوفوا الحالة البادية هي هذه، عندها القدرون الصراحة مع الباب، ها او ها فاينها مع هاد الشجرة هذه تما موراها كيجوز القدرون. اي والله تقريبا. والحرارة يا ولادي، الا سمعتوا ديك سرسوره كتسرسر، ها الحرارة. ايوا حنايا ها فين كنطيب، شو على منظر. اللي عرف هذه يكتبها الام عمران في ال commentaire. القاعة متنقله، القاعة ديال الطبخ. هذا la serre la serre la serre. المهم هنايا طيبت، هنايا باقي كيطيبوا الدجاج، وهنايا عندي الدجاج طايبين، واحد الطيبة اللوليه عندي طيبة، عندي طايبه هاد الطيبة اللوليه. كيبردوا اللهم بارك. راجل اختي جاب الفرارج قد والله العظيم كنغطيهم هيدا يوم الدبان. نتوما كتعرفوا العروبية، ها غير الارض. هذا الزيتون غنديروه مع الكبادي والدغميره الدجاج. وهنايا الدجاج باقي كطيب، واحد هدايا اخرى باقي عندي كطيب هنايا، باقي كيطيبوا. هاد الطنجره صغيرة فيها البرقوق، هاد الطنجره فيها اللحم، واحد القزره عملتها هنايا، والحاولي راهو فين معلق. ايوا العزيز ديالي بقاو معايا حتى الا عملت شي حاجة اخرى شاركه معاكم. دابا الدنيا خاوية واستغليت الناس، ما تقدرش تصور الناس مخالطة وداك الشيء، ما قدرتش نصور. ايوا دابا انا جالسة هنايا، وهاد الشبكة هادي مورايا انتو كتشوفوها كلشي مغلفه بالشبكه، كلشي ما كاين لا حشرات تدخل لا والو. وانا جالسة الحبايب بقاو معنا العزاز. الحبايب ديالي انا رجعت معكم دابا الليل قبيل، والله ما قدرت نصور معكم بالله، كانت الحرارة. دابا طاح الظلام، طاح سلس، والناس بدات كتجتمع. غنوري لكم هاد الدغميره ديالي، هاد الدغميره ديالي صفات وشربت الميمن كامل حتى بقات الزيت كتخرج. ها الدغميره ديالي، الهريسه ديالي انا صوبتها، انا عدلت الهريسه ديالي وزينتها مزوينة. هنايا واحد يعني السبع ماشي كبير، السبع غير شي عائلة هيدا بيناتنا، شي عائلة والجيران وصافي. ما بغاتش تحلي هاد الطنجره العكسه. هذا طيبته للوالد ديالي، هذا ديال المعزي، المعزي هذا با فيه السكر، طيبت له هذا المعزي طايب، والمريقه ديالو لابيه تشوف. وبالنسبة للحم ديالي جوج د الطناجر، السخانه يا ولدي ما يقابل حد العين. الطناجر ديالي ها هما قريب يطيبوا دابا، الصلاة على النبي. اش غنقول لك، واحد الخير دواح الحولي، واحد الخير دواح الحولي، الخير الخير. تشوف شو الصلاة على النبي، تشوف. خيركم في داركم الحبايب. سمحوا لي اللي كتوحم واللي كتشهى، والله العظيم. عاود الطنجره اخر، ها هو هذا حسب علاين طاب، هذا غنطفيلو كنصور هذا ان شاء الله. هذا علاين طاب، تقطع لي التليفون، صونا عليا بني تقطع لي التليفون. هذا حسبو طاب، شوف شعل طروف، اللهم بارك. شوف وهذا مربي في الدار دياله، العظيم الا الكوري من الكوري ديالها خرجاتو. شوف الصلاة على النبي، هذا حسبو طاب. وديك الساعة ان شاء الله غنقليو الدجاج ديالنا، غنقليو الدجاج ديالنا. عندي طايبين الدجاج، عندي مغطيينها فاين في هاد البانيوم طايبين. ومنين نقليهم العزاز نرجع معاكم، تفاعلوا مع هذا الفيديو، الله يسهل عليكم في الدنيا وفي الاخرة. طاح الليل، كيبانوا عاد الديوان في البادية، كلشي يسلس. ايوا دار السبوع ها هي الفوق، ها هما. انا كنطيب هنايا على برا، والنار الدار السبوع ها هو، ها هما فين داروا الناس، داروا لهم في الزنقة، يعني الحرارة لداخل سيادي. والله الا داروا في الزنقة في الكراسة وداروا كلشي. يا الحباب ديالي، خليتكم على خير، طلعوا في هذا الفيديو، الله يسهل عليكم يا ربي. الحبايب ديالي انا رجعت معكم دابا الليل قبيل، والله ما قدرت نصور معكم بالله، كانت الحرارة. دابا طاح الظلام، طاح سلس، والناس بدات كتجتمع. غنوري لكم هاد الدغميره ديالي، هاد الدغميره ديالي صفات وشربت الميمن كامل حتى بقات الزيت كتخرج. ها الدغميره ديالي، الهريسه ديالي انا صوبتها، انا عدلت الهريسه ديالي وزينتها مزوينة.